اوكي بون. في التوتو هذا برضه ان شاء الله راح نهضروا شويه على لي زونتيتي اش تي ام ال. بون بالك هذا الدرس شغل غير مهم. بون هو مهم. بون بالك هو غير مهم مي حنا نرجعوه مهم. علاش؟ باش كنا لا بروميير فوا هضرنا على الانتروداكسيون تاع لاش تي ام ال، كنا بلي لاش تي ام ال عندها دي كونديسيون باش نكتبوها. داكور، كنا il faut respecter les conditions هادو. كنا بصح لو ما نريسبكتيوش لي كونديسيون هادو الكود ديالنا او يمشي، باسكو سي لو نافيغاتور دي راح يترادويزي لو كود ديالنا. مي حنا راح نتعلمو، حنا تعلمنا مع بعض كيش نريسبكتيو الكود اش تي ام ال ديالنا، باسكو بلو تار لو ما نريسبكتيوش الكود ديالنا اون فا فوار دي بروبليم. دونك نريسبكتيوه كيما نقولوا، نولفو نريسبكتيوه من دلوقتي. اوكي، من بين هادو لي كونديسيون يعني دي مهمين راح نهضروا على لي زونتيتي اش تي ام ال. شنو لي زونتيتي اش تي ام ال؟ بون باغ اكزومبل كي ندير وليد وندير ان اسباس، كي ندير وليد ندير ان اسباس بي اش بي دي زد. داكور، كي ندير وليد ان اسباس بي اش بي دي زد. لي زونتيتي اش تي ام ال لي كاركتر هادو، لي كاركتر سبيسيو كيما لي بوين، لو بوين ديكسلاماسيون، لو بوين دانتيراكسيون، لو بوين دانتيروغاسيون، يلزمنا نرجعوهم دي زونتيتي. ما معناها دي زونتيتي؟ يعني ليسباس هذا نحطو الكود ايكيفالون ديالو، الكود ايكيفالون ديالو. لو كود ايكيفالون ديالو باغ اكزومبل نديرو لو اند هذا، ونديرو ام بي اس بي ونديرو لو بوين فيرغول. هذا لو كود، لو ميني كود هذا اللي كتشوفه قدامك هو ليكيفالون تاع ليسباس ديالنا. باسكو في لاش تي ام ال كنا لاش تي ام ال ما تفهمش كيما كنفهمو حنا، يلزمك تهضر بلو لونغاج ديالها. مالغري حنا كي كنديرو ليسباس سي كديرنا ليسباس هي، واخا كنا حنا بلي لو نافيغاتور تودي تكفل بلا تراديكسيون تاع الكود ديالنا. مي يعني في لا لوجيك، تاع لو لونغاج اش تي ام ال، ميم لي كاركتر سبيسيو لازمنا نكتبوهم بالكود ديالهم. داكور، كيما كتشوفوا ام بي اس بي هنايا باغ اكزومبل نحيو ام بي اس بي هادي، نديرو كونترول سيف، نروحو نشوفو الريزلت، راح نشوفو بلي كاين ما كانش ليسباس. مي كي نديرو ام بي اس بي راح نشوفو بلي كاين ليسباس، يعني لو اند والبوين فيرغول. هذا ام بي اس بي سي لو كود. دونك في لا سينتاكس برينسيبال ديالنا عندنا يعني دو سينتاكس باش نديرو لي زونتيتي ديالنا. باغ اكزومبل نديرو لو اند هذا، لو اند سبيسيال هذا، ونديرو لو نون تاع لونتيتي ديالنا، بيان سور لو بوين فيرغول ما تساوليش لو بوين فيرغول. لا دوزيام شوز نديرو لو اند، يعني لا دوزيام سينتاكس نديرو لو اند ونديرو لو دياز ونديرو لو نيميرو تاع لونتيتي ديالنا. داكور، كاين دو سانتاكس بيان سور ما ننساوش لو بوين فيرغول. كاين دو سانتاكس نحبو بلو نون تاع لونتيتي كيما درناها لام بي اس بي، ولام بي اس بي هذا بيان سور ليسباس عنده لو نون تاع لونتيتي اللي هو هذا، وعنده خلاف اون اوتر فورمول اللي هي دو نيميرو. يعني راح نكتبو دو نيميرو، نديرو دياز ونديرو نيميرو بوين فيرغول. راح نعطيك كمان نوتر اكزومبل. باغ اكزومبل وليد ام بي اس بي، لو ان ام بي اس بي بوين فيرغول بي اش بي دي زد. كي نديرو باغ اكزومبل لو ان نديرو كوبي، نديرو لو ان ديالنا نديرو كوبي ونديرو بوين فيرغول نديرو 2017، يعني سي لو كوبي رايت، يعني الحقوق. كي نديرو اكtualiser لاباج راح نشوفو بلي لو سي تاع الكوبي رايت او خرج لي هنايا. بون لو دولار هذا نحيوه باسكو او هنايا. كيما كتشوفوا لي كاركتر سبيسيو هادو عندهم دي ميني كود هكذا، سوا ديزون دي ميني كود باش نديروهم. ميم لو بوين ديكسلاماسيون، لو بوين دانتيروغاسيون، نامبورت كال كاركتر سبيسيال عنده ليكيفالون ديالو، يعني الكود ديالو، لونتيتي ديالو. هادو لي زونتيتي اش تي ام ال، يعني في الاصل او يلزمنا نكتبو هكذا لو كود ديالنا في الاش تي ام ال. مي حنا ما كنديروش هكذا، كنديرو لي سباس نورمال، لي غيومي نورمال، انسي دو سويت. مي في الاصل كيما قلت لكم، يعني في الاصل مي باش ما نعذبوش بعضنا. يعني بون كوبي هادو يلزمنا باسكو كاين دي كاركتر سبيسيو ما يلزم باش ما نديروش، ما نكيروش نديرو كوبي كولي. باغ اكزومبل نروحو دبل في 3 سكولز، نروحو لاش تي ام ال، راح نشوفو اش تي ام ال انتيتايز.
فوالا لا فورمول ديالهم. قلنا بلي كنحبوا بلونتيتي بلو نون تاع لونتيتي، نحبوا بلو نيميرو تاع لونتيتي ما تساويش لو دياز، يعني لو ان دياز لو نيميرو تاع لونتيتي بوين فيرغول كيما كتشوفوا هنايا. ها بحال اكزومبل تاع بيان سور تاع العلامه تاع اصغر. فوالا الحين كما حل طابلو هنايا كما كتشوفوا لو نيميرو تاع لونتيتي ولا لو نون تاع لونتيتي كما كتشوفوا الام بي اس بي هنايا ليكيفالون ديالو سي لو اند دياز 160. كي نديرو لو كوبي ونرومبلاسيوه باغ اكزومبل في بلاصه هنايا نديرو اوبا لو بوين فيرغول بيان سور ما نساوش لو بوين فيرغول. كي نديرو سيف راح نشوفو بلي ليسباس ديالنا سي لو ميم ما تبدلش، ميم نديرو اكtualiser لا باج سي لو ميم. هادو لي زونتيتي كيما كتشوف كاين دي كاركتير سبيسيو يلزمنا الكود ديالهم باش يخرجونا يعني في HTML باش كاينلاش نديرو فيه كوبي كولي وبالك كاين نديرو كوبي كولي يصبح البروبليم ما يتكولاوش. دونك ف بون لو بوين دانتيروغاسيون لو بوين ديكسلاماسيون معليش نديروهم باسكو كاين في الكلافي، مي كاين دي كاركتير سبيسيو ما كاينينش في الكلافي دونك نديروهم بلي زونتيتي HTML. هذا الشيء هذا اللي حبيت نهضر عليه في التوتو هذا سهل ان شاء الله. سبحانك اللهم بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.